خلي لينا في les commentaires شحال غادي نصيدوا معنا اليوم. وفي الاخر ديال la vidéo غادي ن partager معكم شحال صيدنا ونشوفوا شكون غيجيب التوقع الصحيح. هذه هي الصناره، كاين لا لاكان لا والو، هذه هي الصناره. Wanna clear a bottle of Cabernet. Wanna stay home now. واش la famille، السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد وعوده من جديد. شحال هادي ما حطيت لكم شي vlog، تقريبا شي شهر هادي من عيد الاضحى ما حطيت لكم شي vlog. اخر vlog حطيته لكم في la chaîne هو كان ديال اثمنه العيد والاجواء ديال العيد وداك الشيء. دابا رجعنا عاوتاني من جديد، ما كاين لك غير الفلوغات. هذا ال vlog غادي يكون اول vlog لنا من بعد العودة ديالنا ان شاء الله. غادي ن partager معكم بزاف ديال الحوايج في الفلوغات الجايين. déjà م programmer لكم des programmes ديال الفلوغات الجايين ان شاء الله، اللي غادي ن partager معكم، اللي غادي نصوروا لكم من بلايص جداد ان شاء الله. دابا كنتواجد عاوتاني في بلاصة جديدة كيف كتشوفوا من مورايا. دابا جينا عاوتاني للواد، غادي اليوم غادي نصيدوا، فهمتوا؟ Déjà حطيت لكم ما عرفتش واش واحد ال vlog ولا جوج اللي حطيت لكم في la chaîne ديال الصياده. عاوتاني رجعنا اليوم باش غادي نصوروا واحد الجزء اخر ديال الصياده. الا وصلت حتى لهاد اللقطة خصك تحبس الفيديو هنايا باش ما تزقل حتى اللقطة اللي غتجي من هنا لقدام، وتخلي لينا في les commentaires شحال غادي نصيدوا معنا اليوم. وفي الاخر ديال la vidéo غادي ن partager معكم شحال صيدنا ونشوفوا شكون غيجيب التوقع الصحيح. دابا غادي نصايبوا وسط النارات ديالنا، غادي نصايبوا داك العالم باش نت installer او في بلاصتنا، ومن بعد غادي نبداو الصياده ان شاء الله. وملي غادي نبداو الصياده غادي نصور لكم كلشي، غادي نصور لكم الاجواء وكيفاش كنصيدوا، الطريقة باش كنصيدوا، حتى غادي نجبدوا الحوت ان شاء الله. وغادي ن partager معكم الانواع ديال الحوت اللي غادي نصيدوا وشحال صيدنا في الاخر ديال la vidéo، ونشوفوا كما قلت لكم صاحب التوقع الصحيح في les commentaires ان شاء الله. دابا كما كتشوفوا الساعة راه ما عرفتش واش غتبان لكم مع الشمس ولا لا. دابا 4:30 دابا تقريبا، في الساعة، والحرارة واصله 40000. عرفتوا واحد الحرارة ما يمكنش، راه مني للشمس. ها انتم هي فوق راسي مني للشمس، والله ما يمكن. عرفتوا واحد الحرارة، واحد l'humidité كاينه هنايا راه ما يمكنش، والله الا واحد الصهد ديال بصح. غير بغينا نبدلو الروتين وصافي. Et voilà la famille، انتم كما كتشوفوا هذه هي الصناره باش كنصيدو، كنشدو قرعه ولا اللي كان كندورو فيها السبيب، ومن بعد فاش كدور داكشي اللي غيكفاك ديال السبيب كنهزو الراس ديال الصياده. انتم كما كتشوفوا هزينا هاد الراس الصغير اللي كتصيد به ال perche والبلاكو، داك الحوت الصغير هو هادو، غيكون تيبان لكم. هذا هو الراس باش كنصيدو. هذه هي الصناره، كاين لا لاكان لا والو، هذه هي الصناره. وهذا هو الواد اللي كنصيدو فيه كما كتشوفوا، هذا هو الواد كما كتشوفوا ديال بين الويده، اللهم بارك. الدري اللي معايا راه هو كيصيد، وهذه هي الحياة هنا. وكما كتشوفوا هذه هي الطريقة باش كنركبوا الدود في الراس ديال الصناره باش اننا نقدروا نصيدوا به الحوت. انتم الاخوان دابا سال لينا الماء في البلاصة اللي كنصيدوا فيها، غادي نهز قرعه اخرى نديها، صراحة باقي بارد. عندي عاوتاني خصنا شي ريوس اخرين. عندنا هاد les faux vers هنايا، غادي ندي هاد les faux vers وغندي هاد الريوس، غندي هذا كامل غنبغيوه، وغندي نيت قرعه الماء. Hate it when my doubts and my fears swell up like the ocean. It feels like I could drown in my tears. Everything's overflowing. Scared that I won't get it right, get it right. My nerves are working overtime, overtime. Tell myself to calm down and breathe. Step out of the shadows into the fire. Don't be اذا كما كتشوفوا الاخوان واحد الفلوكه قدامي هنايا، هانتوما كما كتشوفوا هاد الفلوكه الخضراء، عندي هنايا الصناره والدود باش كنصيدو، والساشيه فيها الحوت اللي صيدنا. صراحة كاين غير ال perche في هاد البلاصة اللي كاينين حنا فيها، البلاك والكاردو وداكشي الاخر ما بانش هنايا، ما واقيلا ما كيبان هو حتى العشية، حتى الوقيت الغروب عاد كيبان هو. دابا كاين غير ال perche، كتلوح كتجبد، كتلوح كتجبد. والله الا راه تبارك الله راه جبدنا شوية، كاين الخير تبارك الله، جبدنا شوية ال perche. واش غنقول لكم، البلاصة تزاد فيها الماء تبارك الله. شحال هادي كنا هاد البلاصة اللي كنصيدو فيها كانوا فيها البانطوات وكنا كنصيدو من فوقهم. هاد المرة ملي رجع الماء بدلوا لهم البلاصه، ولاو كحزوهم حيت الماء ولا بزاف بزاف تبارك الله. ودابا راه صيدنا في واحد البلاصة كما قلت لكم، mais ما بقاش كيبان ال perche ولا ما بقاش كيبان الحوت كاع، بحال قلتي صافي عاقلين بالقالب. دابا غنبدلوا البلاصه، غنمشيو لواحد الجهة اخرى غادي نصيدوا عاوتاني فيها وغنبارطاجيها معكم. هانتوما كما تشوفوا راه هو الدري سابقني اللي كيصيد. هادو هما الاجواء هنايا، والشميسه راه واصله 40,000 كما قلت لكم في بداية الفيديو. ها هو ديك الفلوكه اللي قلت لكم، كاينين الباطوات والجيتسكيات كيوصلوا حتى لهنايا من قبيلة هما كيدوزو من حدانا. كاينين شي باطويات ليها ديال دوك صحاب الفيلات واقيلا اللي ساكنين تمايا ولا ما عرفتش. mais الاجواء صراحة راه الاجواء مزيانين، واخا كاين الصهد وكاين الشوم، mais الاجواء مزيانين خرافيين صراحة. الا كان شي واحد قريب لهنايا زعما كنصحو باش انه يجي ويجرب هاد l'activité هادي ديال انه يجرب يصيد وكذا، غادي يستمتع صراحة بهاد الاجواء ديال الصياده. اذا كي كتشوفوا الاخوان بدلت البلاصة، الدري اللي معايا كاين اللي مورايا كيصيد في واحد البلاصة تما، وانا جيت للبلاصه اللي بدينا منها قبيلة، اللي صيدنا منها شوية في البداية فاش يلاه جينا، رجعت لديك البلاصة انايا هي مناش كنصيد دابا. نشوف واش رجع فيها النور شوية ولا والو، لا باقا حافية. المهم انا دابا هنايا كما كتشوفوا هاد القنت هادي، غادي نشوف واش كاينه شي حاجة ولا والو. الا والو غنمشي عند عشيري اللي هو، حيت هو عنده الدنيا زاهيه تما شوية. كتشوفوا الشمس هي مورايا راه واصله 40,000، بدات كتزاد، واصله دابا 45,000 في الحرارة. وقبل ما ننسى، الا وصلتي حتى لهاد اللقطة وباقي ما خليتي ليا في commentaire شحال غادي نصيدو في هاد l'activité اليوم اللي دايرين ديال الصيد، وقف الفيديو هنايا باش ما تفوتك حتى اللقطة، ونزل لي commentaire كتب لي شحال غادي نصيدو في هذا الفيديو هذا. في الاخر ديال الفيديو غادي نبارطاجي معكم شحال صيدنا، غادي نحسبوهم قدامكم في الفيديو وغادي نبارطاجيهم معكم ان شاء الله، ونشوفوا صاحب التوقع الصحيح. What can you say when love goes away that hasn't been said before? I have no rhyme that's different this time. There's no words to sing anymore. I haven't a clue why you went away. I only Et voilà la famille، ما عرفتش واش خليتوا لي الاراء ديالكم في les commentaires في البدايات la vidéo، على اساس شحال صيدنا في هاد la vidéo هادي، في هاد l'activité هادي ديال اليوم. دابا جا الوقت باش نقول لكم شحال صيدنا، حيت دابا سالينا. راكم عارفين راني هاز les sacs ديالي والعالم والواد هو مورايا كي كتشوفوا انتم، كي كتشوفوا هاد les bateaux هنايا. اجواء صراحة مهيبة خيالية. بلاتي دابا غنقز من هنايا ونكمل معكم الهضرة. يا ربي. أوب. بالنسبة لشحال صيدنا، صيدنا 30 perche، ما صيدنا حتى نوع اخر من غير ال perche. ما عرفتش علاش، واش ما كاينينش في البلاصة اللي جينا ليها ولا ما عرفتش كيفاش ال plan. mais غنرجعوا المرة الجاية، ولكن ما غنرجعوش لنفس البلاصة باش نحاولوا نصيدوا انواع جداد ديال الحوت. اليوم كما قلت لكم صيدنا 30 perche فقط، صيدنا غير ال perche. ما عرفتش واش كاين شي واحد فيكم غيجي في التوقع الصحيح ولا لا. غادي نقرا les commentaires ديالكم كاملين وغادي نجاوب كلشي، واللي جاب التوقع الصحيح ان شاء الله غادي نتواصل معاه، والله يدير الخير. انتم كما كتشوفوا الاجواء والطريق اللي طلعنا منها هكا دايرة، mais ما بعيداش راه فين كنا. دابا حنا غاديين، عندنا غير الطواره ديال هاد البيستا صافي وغادي نخرجوا فيها. Et voilà la famille، وصلتوا حتى لهاد اللقطة ما تنساوش ديروا like للفيديو و subscribe la chaîne، وخليو لي في les commentaires ديالكم كيف جاوكم هاد الفيديو. الا عجبوكم بحال هاد الفيديوهات غادي نصور لكم سلسلات اخرين من بحال هاد الفيديوهات ديال صيد الاسماك. الا وصلتوا حتى لهاد اللقطة كما قلت لكم ما تنساوش دير like للفيديو و subscribe la chaîne وتبارطاجي الفيديو مع صحابك باش يوصل ال maximum ان شاء الله، وفعل داك الزر ديال الجرس باش الفيديو الجاي ان شاء الله يوصلك انت الاول. تهلا.